عندكم جكارة؟ جكارة عندك؟ لا والله خلصت. تتعاطى؟ إيه. ليش؟ تعلموا جماعتي وظليت اتعاطى. زين هسه انت متعاطي؟ متعاطي انت هسه؟ لا. ها. ما تشوفني متأذي كلش، ما متعاطى هواي. يعني من ورا التعاطي ايش صار بيك؟ اي. وليش هيك تسوي بنفسك؟ وليش هيك تسوي بنفسك؟ انتم تتخيلون الموضوع اللي دا يصير انه هذول الناس ما دا يعوفوه، ما دا يسدون الموضوع، لا دا يطولون خلق. زين ليش ما تروح المستشفى تتعالج؟ ما اخاف خاف. ليش بالعكس تخاف؟ ترى بالعكس. المستشفيات جاي تستقبلك، هذا الموجود المستشفى هنا. ما اخاف. لا بالعكس. تستقبلك، بالعكس ليش تعالج ترجع طبيعي. ليش الحالة هسه؟ مالتك؟ من يشوفك انت جاي مقبل على ان ياخذوني الشرطة. ترجع الطريق لا الصحيح. بالعكس هم الشرطة من ياخذوك ياخذوك للمستشفى عمي على العمود يعالجوك. فعلا يعني هم يدعموك. الداخلية ووزارة الصحة مخصصة مستشفيات لمعالجة مثل هيك حالات، انه المتعاطين اللي وصلوا لمرحلة وحسوا على نفسهم وصحوا على نفسهم انه لا انا وين رايح، وين هاطب بهذا الطريق، اريد اتعالج. واذا انت تخاف من هذا كله، احنا نجي وياك ونقول لهم هذا اخونا، احنا نتحمل كل الامور.